لا شيء مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائنه، والملك قد حاولت عاد فما خلدوا. ولا سليمان إذ الريح تجري له، والإنس والجن فيما بينها ترد. أين الملوك التي كانت لعزتها، من كل أوب إليها وافد يفد. حوض هنالك مورود بلا كذب، لا بد من ورده يوما كما وردوا.